واحد يعطيكم محاضرة الفارما كذا دغري كذا في دقائق ما في. ميوكو اكتيف ايجنت، ميوكو من الميوقص، يعني عندنا بلغم اكرمكم الله، وعندنا مخاط يعني مجتمع، فعايزين ننظفه. طيب ايه الميوكس؟ معروف جاي من ايش؟ من الجوبلت سيل او من السب ميوكوزا، فاذا افرز هو مكون عبارة عن جلايكوبروتين، عرفت؟ ونسمي هذا الجزء اسمه ميوسين. طيب العوامل هذه ميوكو اكتيف ايجنت هتعمل ايه؟ هتنظف الكليرنس للاير واي من الميوقص، عن طريق ايه؟ يا تزيد الاكسبكتيت سبيوتم، هتسهل طرده، او تقلل افرازه، ديكريز الهايبر سكريشن. طيب نبص كلاسيفيكيشن على الميكانيزم، قسموه الى طوارد للبلغم ومحللات للبلغم ميوكوليتيك. نيجي للطوارد. الطوارد عبارة عن شنو؟ تساعد في انها ايش؟ تطلعه من البلغم والبرونكاي والتراكي من اللنج عن طريق الثينين، تخليه تخين، مش ثك، تخين، وتزلقه ليخرج، تزيد الووتر كونتنت فيه. فمثلا اعطيه ملح وموز صوديوم وبوتاسيوم، فخليه يتنفسه، والايودايد برضو. فهتعمل ايه؟ هتتركز على الجلاند، فتزيد الووتر فوليوم بتوعه، فبالتالي يصير ايزي تو اكسبل، الله يكرمك، يدفله او يطرده او يطلعه سهل بعد ما نعطيه هذه الميوكو اكتيف ايجنت. طيب هنستعملها في اللي عندهم سي او بي دي زي الازمه والكورونا برونكايت والانفيزيما عشان ما يقفلوا وينكتمون. سايد افكت: طعمه زفت، ميتاليك تيست، غلطت في السبيلينج، عرفت؟ من كثر ما طعمه معدني كأنك تاكل مفك او ملعقة هيخلي عيونك تحمر ويخلي الثايرويد ما تشتغلش كويس. الدواء حقنا هذا هو كوانيفينيسين، وهو الدواء الوحيد الناجح لهذه الحالة، فيزيد السكريشن حقه ويقلل الالتصاق الادهيجنس ويقلل الفيسكاسيتي حق السبيوتم. يوزد في الكرونيك برودكتيف كاف والكونجيشن باي كومن كود وبروكاد. سايد افكت: من كثر ما طعمه زفت يجيب لك مغص وصداع ودوخة ويخليك تهرش وتحك، ويسبب نفروليثاليسيس، حصوات المعدة. ترى كفاية عليكم، كفاية عليكم.